بسم الله الرحمن الرحيم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم سبحان الله يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة سبحان الله ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون سبحان الله ما شاء الله يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة سبحان الله سبحان الله يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة سبحان الله إن الله مع الصابرين سبحان الله ما شاء الله ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات سبحان الله ما شاء الله سبحان الله بل أحياء ولكن لا تشعرون سبحان الله ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع سبحان الله ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة سبحان الله ما شاء الله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون
सुभान अल्लाह صدق الله العظيم जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह